السلام عليكم. شوفون هاي الطيور بعيدة شوية، هاي الطيور المصورة. شوفوا شلون تطير، قامت تنهزم. فمن تجي تحطه اشوف لكم اياها تقولون طير المصور ما يستعدل. طيور قامت تنهزم، شلت بيها حله. هاياته هسه جتي وهاي خبطت، هاي الفوقها طيور خبطت، انتبه عليها خبطت لو لا. هاي الطيور اللي مصورة تقولون ما تستعدل، لا عمي تستعدل وابطال. باحة شو تسوي؟ باحة تضرب جنح، تضرب جنح، تخبط. هاي الطيور اللي مصورة اللي عالجتها علاجك ما يراد له شي. هياته من تجي وتحط واشوف لكم اياها. ذنيك الفوقاهن مو اليه، ذنيك الفوقاهن مو اليه، خبطن هن. خبطن وجو وياهن واحد. يجن واشوفكم اياهن من يحطن. قامن يجن. طبعا هاي مهزومات على القناة، قناة جبار ابو الشربت، قريبة على جبار ابو الشربت، واني بشارع المسبح. انتبهوا لان المصورات. هاي جت كنو وياها واحد. شوف شلون تطير، شلون جتي. ذاك واحد وراهن مو الي. أنا مقرب زوم إنه بعيدات، عندن فوقانيات مو الي. هاي خبطن خبطن. هاي تقول انه مصور ما يصير، لا يصير. هاي خبطن وجني وجابن وياهن. وهذا سطحي مو تقولون بني. التصوير مو واضح. من يحطن اشوف لكم اياه. شوفون شلون حطن. اقول لكم المصورات طيبتها. شوفوا مصورات لو لا. جربوا لموا مصورات، طيبوهن وطيروهن، وأنا بالخدمة.